déjà جا عندي هذا المشكل هذا وبارطاجيتو معكم، ما بديتش الفيديو من ال zéro. وهاد المرة هذه بغينا نبداو من ال zéro، يعني قبل ما نديرو حتى شي حاجة باش تفهموا وتستافدوا كاملين. وإلا استفدتوا معكم غير تبارطاجيو la vidéo. بالنسبة لل défaut اللي عندنا الاخوان، شنو هو؟ فاش كتخدم ال ventilateur سمع سمع الطوموبيله كاملة كتزعزع، كلشي كيتزعزع. بالنسبة لل défaut هذا غنحلو عليه الطابلو عاد نقدر نشرح لكم اكثر شنو كاين. المهم غنحيدو هاد الطابلو كامل باش عاد ندخلوا للمشكل وغتفهموا. يلا خليكم معايا نحلو ال tableau. وال tableau راه ما صعبش وما ساهلش، طبيعة الحال اي حاجة ما ساهلاش وما صعيباش، خصك العقل وراه كلشي كيتفتح. باش تهزو الطابلو الخوت ضروري خصكم تحلو هاد الشيء. راه كاين تمايا هنايا vis، كاين هنا عاوتاني vis، vis هنا، vis هنا، ها هو كاين جوج فيسات هنا، vis هنا، vis هنا، vis هنا، و vis هنا، و vis من الجهة الاخرى، وتعري الطابلو، تعري ال commande، تعري هادشي كامل وصافي. دابا بقى لنا غير الجران، ها هو راه باليني تخرج. العجاجه. المشكل اللي عندنا في هاد السيارة هذا هو هاد الصوت هذا، شوف بحال شي ماكينة ديال الطوبيه. غنحلو هاد الموتور هذا باش غادي نكتشفو شنو كاين لداخل، يا اما الريشة مهرسه يا اما شي حاجة راه طايحة لداخل. وبالنسبة لهادشي اللي كيطيح، انت هاد البوابة هذا راه صالحه يدخل منها اي حاجة. وهنايا راه كيكونوا الشبيكات ديال الشوفاج. من بعد ما حلينا الموتور صراحة ما لقينا فيه لا عظم لا حتى شي حاجة، وحتى التهريسات راه ما حتى شي ريشه ما مهرسه. وهنايا لتحت direct الا كانت شي حاجة لداخل وطاحت غطيح هنايا. هنا حتى هنا راه ما لقينا والو، ولكن شاد الفلتر كي داير مهلوك. الا كانت شي حاجة فيه لداخل شي فلوس ولا شي حاجة تقدر تكون طاحت لداخل، لاخاطش خصك تدورو عاد تيخرج. دابا نعاود نحطو بليصو ونسمع واش مازال عندي نفس الصوت. دابا راه شوف شوف شوف، دابا راه ما بقى لا صوت لا والو، غالبا راه كانت شي حاجة طايحة فيه. فاش ميلتو بغيت نخرجو راه طاح لتحت. المهم اللي كيهمنا هو ان الصوت ما يبقاش، الامور تيسر، وراه غنضربو بالريح باش الا كانت شي حاجة اخرى تخرج. هذا ما كان. شوف كيف كي داير، عمرو ما تبدل، عمركم ما بدلتو هذا. شحال دابا عند الطوموبيل؟ وبالنسبة للاخوان السيارة الاجرة ديالنا ركبنا له كلشي، ودابا غادي نسيو بسم الله. الموتور كيدور بخير وعلى خير مخير، ولكن اخوان راه كانت واحد المفاجاة هنايا، هي انني تمونطيت وليت حليت. علاش حليت؟ حليت لحقاش بقى نفس المشكل. وتخيلوا اصدقاء شنو غادي نلقى، غادي نحيد دوك الثقالات. مازال عندك دوك الثقالات هنا، ضربوا بالريح صافي مشاو. المهم الاخوان حيدنا الثقالات وضربناه بالريح. عرفتي شحال ديال الغبرة كان هاز، راه غير ديك الغبرة راه بزاف بزاف. المهم ديك الغبرة هي اللي كانت داير لنا المشكل، ولينا مونطيناه، جاب الله التيسير، الامور مخيرة والله يسخر الجميع. واللي خصاتو اي حاجة مرحبا والف مرحبا. كنتواجدوا في فاس حي الرياض حدا المدرسة ديال برادر، وتبارك الله عليكم.